Dans cette vidéo, on va essayer de voir quelles sont les étapes principales du roman Le dernier jour d'un condamné de Victor Hugo. Donc, في هذه الفيديو غنشوفوا شنو هما المحطات الأساسية اللي كاينة في الرواية ديال Le dernier jour d'un condamné ديال فيكتور هوغو. فيكتور هوغو. لاحظوا أن ملي كنكتب السمية ديال شي كاتب كنبدا بالاسم الشخصي ديالو غير الحرف الأول اللي ماجوسكول. Donc pour écrire le nom d'un auteur, pour le prénom, seule la première lettre comporte une majuscule, tandis que le nom de famille, l'ism al-aili, qui compte كامل majuscule. Donc il est écrit tout en majuscule. Le dernier jour, le titre de l'œuvre, le dernier jour d'un condamné. ديما العناوين مكتوبة كنسطروا عليهم. Donc on souligne le titre des œuvres quand on écrit sur la copie d'examen. كنكتبوا في الورقة الامتحان كنسطروا على العناوين المكتوبة. Ce roman a été publié en 1829, donc c'est le 19e siècle. المسألة المهمة بالنسبة le genre. وكنقولوا c'est un roman à thèse. علاش رومان ا تيز؟ حيت هذا الكتاب هذا دونك فيكتور هوغو باغي رومان روايه تيز فرضيه فكره. فيكتور هوغو باغي يدافع على واحد القضيه. شنو القضيه باغي يدافع عليها؟ هو انه ضد الحكم بالاعدام. شنو لو بوت؟ شنو الهدف؟ لو بوت دو فيكتور هوغو دون سو ليفر بيان سور. الهدف ديال فيكتور هوغو في هذا الكتاب هذا هو abolir la peine de mort. نقدروا نقولوا abolir, نقدروا نقولوا abroger la peine capitale ولا la peine de mort. نفس المعنى abroger ولا abolir هي annuler, نقدروا نقولوا annuler la peine de mort ولا la peine capitale. مزيان. إلغاء الحكم بالإعدام هو الهدف ديال فيكتور هوغو. إلغاء الحكم. ديما كان الله يخليكم الناس اللي كيتبعوا الفيديو، التلاميذ اللي كيتبعوا الفيديو، الله يخليكم ما كنتبعوش الفيديو في الهواء. الكلمات اللي كنشرح طبعا ما غيكونش طبعا هنا ماشي هذا الريزومي ما غيمشيش للتفاصيل ديال الكتاب، غيمشي للامور الاحداث الاساسيه، المحطات الاساسيه، ولكن غادي نشرح اي كلمه عندها علاقه مع الروايه، وبالتالي تبعوا وانتم كتكتبوا ورقه وستيلو. هذه الروايه هذه ممكن نلخصوها في جمله كاينه في الشابيتر 15 ديال لو ديرني جور دان كونداني. الجمله هي هذه: جو ني بلو كو 3 با ا فير. هذا المحكوم عليه بالاعدام كيقول لنا في الشابيتر فصل 15 في الشابيتر 15 ديال لو ديرني جور دان كونداني كيقول لنا هذه الجمله هذه. ممكن انك تكتف وتقلص الاحداث كامله في هذه المراحل الثلاثه. شنو هما لي 3 با ا فير اللي غيهضر عليهم؟ بيساتر، la conciergerie, la grève. اش كيقصد بهذا الشيء هذا؟ بيساتر هو السجن اللي كيكون فيه في الاول. سجن. ثم la conciergerie حتى هي c'est une prison. سجن. لا غريف. لا غريف كيقصد بها لا بلاس دو غريف. لا بلاس دو واخا هو كيقول لا غريف مقصود ان لا بلاس دو غريف. لا بلاس دو غريف هي ديك الساحه اللي كان فيها لا غيوتين. لا غيوتين ديك الاله المقصله اللي بها كينفذوا الحكم بالاعدام، بها كيقطعوا الراس ديال المحكوم عليه بالاعدام. هنا عندنا بيساتر. طبعا هذا المحكوم عليه بالاعدام قبل ما يوصل للسجن راه كان داز من المرحله ديال المحكمه، لو تريبونال او لا كور. علاش؟ في المحكمه تما القضاة لي جوج، القضاة غادي ينطقوا بالحكم. اذن لو تريبونال ولا لا كور فيها تما غيكون لو بروسي. بروسي هو المحاكمه. وملي غيتحاكم غيحكموا عليه بالحكم، غيحكموا عليه بالحكم بالاعدام، لا بين دو مور او لا بين كابيتال. لو ناراتور le condamné, le narrateur, sera condamné à la peine de mort suite à son procès et il sera transféré à Bicêtre. السجن ديال بيساتر نفرزوا واحد المسألة مهمة في الفرنسية، هو أن الكلمة ديال السجن بريزون بحال في العربية.
في العربيه السجن هو البنايه كامله اللي فيها الزنزانات صغار كنحبسوا فيها الناس، والسجن ممكن ينطبق حتى على ديك الزنزانه الصغيره. هنا كنقصدوا بالسجن يعني البنايه كلها. وهنا الصوره الحقيقيه ديال بيساتر، يعني كانت مؤسسه سجنيه قبل ما تكون مؤسسه سجنيه معروفه، كانت سيتي ان اوبيتال، كانت مستشفى ورجعت من بعد السجن. ان هنا بيساتر من بعد ما تحاكم، من بعد ما كان في ما دازت المحاكمه ديالو لو بروسي وحكموا عليه بالاعدام، مشى لبيساتر. علاش؟ لان منين كيكون المحكوم عليه بالاعدام كيدير واحد الطلب، هذا الطلب كيتسمى لو بورفوا اون كاساسيون. كونت il fait cette demande il est transféré à Bicêtre en attendant في انتظار ما المحكمه تدرس الطلب ديالو اللي غتراجع الحكم ديالو باش يتبدل يرجع حكم اخف اللي هو الحكم المؤبد مثلا. حنا غنشوفوا هذا الشيء بالتفاصيل في المحطات اللي غنشوفوها دابا. غادي يجي الجواب ديال المحكمه بالرفض. ملي غيجي جواب المحكمه بالرفض غيكون غيديوه لا كونسيرجوري. في لا كونسيرجوري هذه راه واحد السجن كاين في لي سوسول، كاين هو في تحت واحد لو بالي، المبنى ديال لو بالي دو جوستيس، قصر العدل في باريس. تحت هذه البنايه هذه كاين هاد لا كونسيرجوري، السجن مشهور بزاف في فرنسا. هذا هو هذه لا كونسيرجوري في فرنسا. شتيوها من بعد ما غيمشي لا كونسيرجوري، غيمشي لا كونسيرجوري في اخر نهار اللي مازال له يعيشوا، في النهار اللي تنفذ فيه الحكم الاعدام. هاد يعني المكوث ديالو في السجن il est resté en prison environ 6 semaines، خمسة الاسابيع وشويه، يعني بقى في السجن. وجاه الرد ديال المحكمه ديال لو تريبونال، المحكمه جاه الرد ديال المحكمه في اخر نهار، وتما غيجي عنده واحد العون قضائي ويقول له راه ترفض الطلب ديالك، وبالتالي غادي نجي عندك باش نمشيو لا كونسيرجوري. هنا غيمشي لا كونسيرجوري، لو بالي دو جوستيس طبعا هو الاول، ومن بعد غيهبط لا كونسيرجوري في واحد لا سيلول. من بعد لا كونسيرجوري يعني هنا غيشوف بنتو، غيتلقى واحد لو فريوش قبل، ويعني غيدوز احداث الثانويه، غيديوه غيمشي لا بلاص دو غريف. ولكن قبل لا بلاص دو غريف كاين واحد البنايه قبل منها. دونك هادي غنجيبوها لهنا. المكان اللي قبل لا بلاص دو غريف هو لوتيل دو فيل. هاد لوتيل دو فيل حتى هو كان سجن في واحد الفتره، ومن بعد رجع هو البنايه اللي كيوجدوا فيها. سي لو ليو où on prépare les condamnés، سي لو ليو où le condamné à mort est préparé، ce qu'on appelle la toilette du condamné، ما يسمى بلا تواليت، يعني كيوجدوه، كيقطعوا له شعرو، كيقطعوا له، كيوجدوا له، يعني كيربطوا له يديه، كيقطعوا له لو كول دو لا شوميز، ديك الكول ديال القميجه ديالو، باش كيوجدوه تحضيرات باش يتنفذ فيه الحكم الاعدام. يعني نبداو دابا المحطات الاساسيه. عندنا هنا كانت المحاكمه. اولا كانت المحاكمه كانت طبعا في المحكمه. Le procès a eu lieu au tribunal. À l'issue de ce procès, le narrateur a été condamné à mort. يعني من بعد هذه المحاكمه هذه تحكم عليه بالاعدام. طبعا كاين الطلب ديال مراجعه الحكم، ديال النقد الحكم، ديال باش يتهرس ديك الحكم، كيتسمى لو بورفوا اون كاساسيون. على ما تدرس المحكمه داك الطلب مشى لبيساتر. Il a été incarcéré à Bicêtre en attendant la réponse du tribunal. إذن هذه هي المحطة الثانية. ثم المحطة الثالثة. Puis la troisième étape, c'est le palais de justice. Au palais de justice, il sera conduit dans une cellule. Il sera enfermé dans une cellule. غيديرو في واحد لا سيلول في لا كونسيرجوري، في السجن اللي كاين في الطابق السفلي ولا في لي سوسول ديال في لو ريد شوسي السفلي ديال لو بالي جوستيس. ومن بعد غيديوه لوتيل دو فيل. لوتيل دو فيل قلنا بنايه كانت شحال هذه، كانت سجن ورجعت ليه البنايه اللي الناس كيوجدوا فيها ديك المحكوم عليهم بالاعدام. هذه كاينه في الشابيتر 48 ديال الكتاب. اخيرا عندنا لا بلاص دو غريف. لا بلاص دو غريف هي الساحه اللي كاينه فيها لا غيوتين. ديك الاله باش كينفذوا الحكم بالاعدام. غنشوفوا هذا الشيء دابا في المحطات اللي كاين المحطات الاساسيه ديال الكتاب. المحطه الاولى اللي هي لو شابيتر 1. حاجه مهمه هو ان لو شابيتر 1 ماشي هو البدايه ديال الكتاب. هذه حاجه غريبه في لو ديرني جور دان كونداني. لو ديرني جور دان كونداني الا بغينا زعما نشوفوا التسلسل المنطقي راه كيبدا في الشابيتر 2. علاش؟ في الشابيتر 2 كاين لو بروسي.
ولكن في الشابيتر 1 كاين بيسيتر، يعني كاين في الزنزانه ديالو. الزنزانه هي لا سيلول او لا لو كاشو، هو الزنزانه، يعني هي سي اون بريزون. لا بريزون، ولكن لا بريزون معناها انها هي ديك الغرفه الصغيره اللي كيكون مسجون فيها. هنا في الشابيتر 1 كيقول لنا راه انا راني في الحبس، وراني الفكره ديال الموت مشكله لي واحد الهوس، ما قادرش انني نتفك منها، ما قادرش انني نتحرر، ما قادرش نتحرر من الفكره ديال الموت. يعني بغينا نلخصوا لو شابيتر 1 غنقولوا لو كونداني ا مور، المحكوم عليه بالاعدام، مالو اي دون سا سيلول ا في السجن ديال بيسيتر، ا بيسيتر. Il est obsédé par l'idée de sa mort. وهو مهووس بالفكرة ديال الموت ديالو. عندنا هنا obsédé، obsédé هذا adjectif، هي hanté، كنقولوا obsédé par، hanté par، donc obsédé par، hanté par هي مهووس، مهووس به. مزيان، هو مهووس بالفكره ديال الموت، ما قادرش انه ينساها. بحال الفكره ديال الموت بحال شي شبح اللي ساكنو. سي كوم سي ليدي دو مور ايتي ان سبectre ou était un fantôme qui l'obsédait ou qui l'habitait. Le condamné à mort est dans sa cellule à Bicêtre, il est obsédé par l'idée de sa mort, il souffre, يعني كيعاني، il souffre d'une double captivité. كيعاني من أسر أولا من سجن، وكونه مسجون من أسر مزدوج، دون دوبل كابتيفيتي. شنو دوبل كابتيفيتي؟ فيزيك اي مورال، يعني هو مسجون، مسجون جسديا، حيت بصح الجسد ديالو كاين في السجن، ولكن حتى النفس ديالو حتى الروح ديالو كاينه في السجن. وكيقولها تما في لو شابيتر 1، تيقول مون اسبري ايت اون بريزون دون اون ايدي. كيقول الجمله جميله، مون اسبري ايت اون بريزون دون اون ايدي، يعني النفس ديالي كيقول مون كور ايت اوفير دون ان كاشو، الجسد ديالي راه مقيد في زنزانه، والنفس ديالي مون اسبري ايت اون بريزون دون اون ايدي. والسجن الاقصى والاصعب بالنسبه لي طبعا هو السجن، هذا السجن السيكولوجي، سي سيت بريزون psychologique parce qu'il n'arrive pas à se détacher de l'idée de sa mort. Donc l'idée de mort, la peine de mort l'obsède à tel point qu'il sent que son esprit est incapable de s'y soustraire. مزيان، دونك هذا هو الحدث الاساسي بالنسبه لو شابيتر 1. كيقارن فيه الحياه ديالو ملي كان حر مع الحياه ديالو وهو دابا في السجن. كاين واحد اوتروفوا في الماضي مع مانتونون في الحاضر ديال السجن. يعني هذا هو الامور الاساسيه ديال الشابيتر الاول. هنا ممكن نزيدوا الكلمه ديال كابتيفيتي، كنقولوا شي واحد كابتيف فيمينا، كابتيف هذا راه ادجيكتيف، كابتيف يعني أسير أو لا أسيرة، أسير يعني بحال بغينا نقولوا بريزونيي، بريزونيي بالفرنسية فيمينا، بريزونيير يعني سجين. شي واحد مسجون فشي حاجة كنقولوا il est incarcéré dans une cellule، مسجون في زنزانة، أو لا emprisonné dans une cellule، là dans un cachot. Ok, donc هادو هما الكلمات اللي كتبان لي دابا مهمة. أي كلمة غتبان لي مهمة غنعاود نشرحها لكم. بالنسبة للأسير كابتيف يعني مسجون في شي بلاصة، الكلمة لو نون هو المصدر هو لا كابتيفيتي. كابتيفيتي يعني الأسر، كابتيفيتي الأسر. واخا ندوزو للشابيتر 2. الشابيتر 2 محطة مهمة بزاف في الكتاب، لأن اللي جينا نشوفوه هو البداية ديال الكتاب. هذا راه جاي من بعد، غيكون بيزات وغيدير واحد الفلاش باك باش غادي يرجع للمحطة الأولى كاع اللي كان فيها لو بروسي. البروسي قلنا هو المحاكمة، راه نكتبها لكم الفوق. دونك لو كونداني كيحكي، et le condamné raconte
il raconte comment s'est déroulé son procès. Qui عاودنا كيفاش تم كيفاش شنو هي الاحداث كيفاش وقع كيفاش المحاكمه ديالو تمت. Se dérouler هي se passer, comment son procès s'est passé. طبعا les jurés شنو هما les jurés؟ les jurés هما داك هيئة المحلفين المحلفون. كيكون القاضي كيكون واحد هيئة المحلفين كيكونوا من الشعب هما اللي كيتخذوا القرار في حق المحكوم عليه بالإعدام. les jurés كيسموا المحلفون les jurés ont prononcé leur verdict. نطقوا بالحكم ديالهم. un verdict هو une sentence. يعني هو le jugement. هو الحكم. عندنا الحكم هو le jugement. وعندنا المحاكمة هي le procès. المحاكمة. وعندنا le juge هو القاضي. وعندنا المحكمة لو tribunal. هذا كيتسمى لو فوكابولير دو لا جوستيس. لا بدا بنادم يكون ضابطو. التريبيونال المحكمة. لا بدا بنادم يكون عارف هاد الكلمات هادي. ما كلمة ماشي صعيبة هي متداولة بزاف في هاد الرواية هادي. دونك باش بنادم يقدر ان اي نص تحط له من لو ديرني جور دان كونداني يقدر انه يفهمو. المسألة اللي بغيت نقولها هو ان لو تريبيونال عنده كلمة أخرى بالفرنسية قريبة له هي لا كور. اسمها لا كور دو جوستيس. محكمة العدل. عندنا كتا واحد العبارة أخرى معروفة بالعربية كنقولوا محكمة الاستئناف كتسمى لا كور دو كاساسيون. كور دو كاساسيون يعني فيها ديك الأحكام كيكون كتستأنف وكيقدروا يهرسوا شي حكم اللي تخد باش ياخذوا حكم آخر. الحكم بالإعدام لا بين دو مور. لا بين دو مور أولا كتسمى لا بين كابيتال. نقدروا نقولوا حتى لا كونداناسيون ا مور. مزيان. هذا هو الحكم بالإعدام. إذا عندنا الحكم اللي هو أقل من الحكم بالإعدام أخف منه هو المؤبد يعني السجن مدى الحياة. لا بيربيتويتي أو لا نقولوا لا بريزون أفي. السجن مدى الحياة أو لا المؤبد. هاد لو ناراتور هاد السارد لو ناراتور لو كونداني امور المحكوم عليه بالاعدام كيفاش غادي يموت؟ غيموت بالمقصله بلا لا هاد الاله هادي لا غيوتين. المقصله يعني اله هي اللي كيطيروا بها هي اللي كيقطعوا بها الرؤوس. هي هادي هادي. شتي هذا الرمز هذا كيرمز للمحكمه ديك le marteau du juge. Et là nous avons une image de la guillotine avec, comme vous le voyez, ce couteau, cette lame. عندك هذيك لا guillotine عندها ديك الشفره ديالها. لا لام الشفره. أولا لو كوتو ولا لو كوبري. عندها كلمات هكا ثلاثه كاينين في الاخر. يعني نقدروا نلقاو في لو ديرني جور دان كونداني عندنا نلقاو لا لام دو لا غيوتين. نلقاو لو كوبري داك هاد الشفرانيت اولا كتسمى حتى ببساطه لو كوتو. Pour les idées du chapitre, on a expliqué que le condamné a raconté le déroulement de son procès. المحكوم عليه بالإعدام عاود وسرد كيفاش داز المحاكمة ديالو وبأن لي جوري المحلفون نطقوا بالحكم بالإعدام. Le narrateur donc a été condamné à la peine capitale. الحكم بالاعدام لا بين كابيتال لا بين دو مور كتعني قطع الراس. قطع الراس عنده واحد الكلمه في الفرنسيه وهاد الكلمه كاينه بزاف في لو ديرني جور داكونين اللي هي هو لو فيرب décapiter. Décapiter ça veut dire tout simplement couper la tête.
Le nom اللي جاي منه هو la décapitation. C'est le fait de couper la tête. نلاحظوا على ان décapité فيها هاد كاب، هادي كاب كتعني راس، مثلا كنقولوا لو كاب فير الراس الاخضر. décapotable décapotable السياره كيزول لها الراس ديالها الى اخره. Donc il sera décapité à l'aide de cette machine de la guillotine. غيكون يعني يتم قطع الراس ديالو بهاد الاله هذه اللي هي لا guillotine. وهاد الاله هذه في القرن 19 وقبل كانوا كيظنوا على انها اله ارحم من قطع الراس بالسيف ولا بشي طريقه اخرى، ولا من الاعدام بالشنق. Donc on pensait au 19e siècle et même avant que la guillotine facilitait la condamnation à mort et l'exécution puisqu'elle ne faisait pas souffrir les condamnés. كانوا كيظنوا لان الاله ما كتجعلش ان المحكوم عليهم بالاعدام كيتعذبوا. C'est l'idée en fait que le condamné à mort cherche à infirmer. هذه الفكره اللي كيحاول انه يبين انها غلطه، بمعنى على ان بالنسبه ليلو الاصعب حاجه كيعيشها في السجن ماشي هي كونه غادي يموت وغادي يعاني جسديا في اخر المطاف، ولكن كونه كيعاني نفسيا دقيقه بدقيقه ولحظه بلحظه قبل ما تجي ديك اللحظه الاخيره. On passe au chapitre 4 où il s'agit tout simplement de l'idée selon laquelle le narrateur a été incarcéré à Bicêtre en attendant la réponse du tribunal à son pourvoi en cassation. هذا المحكوم عليه بالإعدام تم السجن ديالو، تم إدخاله لبيساتر في انتظار الجواب ديال المحكمة على الطلب ديالو بإلغاء الحكم. pourvoi en cassation كيعني هو demande d'annulation du jugement. طبعا ملي كيكون الحكم بالإعدام هذا لو بورفوا اون كاساسيون كيمكن على ان المحكوم عليه يستفاد من حكم اخف اللي هو مثلا هنا لا بيربيتويتي لا بريزون ا في. كنشوفوا هنا من خلال هذه الصور هذه on voit à partir de ces images que le lieu où il se trouve c'est bel et bien Bicêtre, mais il faut remarquer une chose. هذه الصورة هذه هي بيساتر الحقيقية. Ça c'est une image du véritable Bicêtre, de la véritable prison. Ça c'est une image que j'ai trouvée dans une bande dessinée où l'histoire du dernier jour d'un condamné est illustrée de façon très intéressante. هناك هاد الصورة هذه طبعا ماشي مطابقة للحقيقة، ولكن هي مطابقة للتمثل كيفاش ديك المحكوم عليه بالإعدام كيشوف بيساتر، كيشوف ديك المؤسسة السجنية. والمحكوم عليه بالإعدام بالفعل تيقول بأن بيساتر من الواجهة ديالها عندها واحد النوع من الهبة ومن الجمالية، ولكن يدخل لها حس بأنها غير حجر. Cette image reflète l'impression négative ou la perception négative que le narrateur a de Bicêtre. Et elle est beaucoup plus fidèle à la psychologie du narrateur qu'à la réalité. كلمة مهمة ديال هي le verbe incarcérer. Incarcérer هذا verbe مهم كنلقاوه بزاف في لو ديرني جور كوني هو emprisonner، هي السجن ou là enfermé. Maintenant j'ai les noms: l'incarcération, السجن، l'emprisonnement ou là l'enfermement. نلقاو مثلا نقولوا le criminel a été incarcéré hier soir مثلا، يعني المجرم le criminel تم السجن ديالو البارحة مساء. بيتر 5 et 6 كي كنشوفوا في الصورة عندنا هنا اون بلوم، عندنا ريشة، عندنا الورق لو بابيي، أوراق يعني دي فوي دو بابيي، وعندنا محبرة ان انكريي. طبعا المحبرة فيها الحبر l'encre. Le narrateur va se servir de cet encrier, de cette plume pour écrire et raconter sa souffrance et essayer de se soulager le plus possible par ce moyen-là. On a donné, il n'y a pas le narrateur, on a donné au narrateur, au condamné, Librina, au narrateur, une lampe
une plume ou bien des plumes, du papier et de l'encre. الحبر اللي كاين في ديك المحبره. قرر على انه يكتب اليوميات ديالو. Il a décidé d'écrire son journal intime pour prouver à ceux qui jugent qu'un condamné à mort a un esprit et une âme et qu'il souffre moralement. إذا بغا يثبت الفكرة ولا الهدف الأساسي من هنا أنه كاينين هاد الكتابة ليكريتور كونه غيكتب لو جورنال ديالو عندها جوج ديال الأهداف. أولا غيمكنو على أنه يخفف من الحدة المعاناة ديالو. Ça va lui permettre de soulager sa souffrance d'une part. D'autre part, ça va lui permettre de prouver à ceux qui jugent qu'au fond de lui, il y a une âme et qu'il souffre moralement. حيت الفكرة الأساسية هنا على أن بالنسبة اللي كيحكموا دوك لي جوج بالنسبة للقضاة المحكوم عليه بالإعدام ما غيعانيش في آخر المطاف غتكون لا غيوتين ولا غيوتين راه واحد بالنسبة لهم واحد الوسيلة فيها الرحمة. يعني ما غادي نجعلوهش يعاني غيموت جسديا وصافي. هو الفكره باغي يثبت لهم على انه المعاناه الحقيقيه راه ماشي هي كونه غيتقطع له راسو ولكن كونه كل لحظه الموت الفكره ديال الموت ما مخلياهش يرتاح. كاينه واحد الجمله مهمه في هذا في شابيتر 6 اللي هي هذه وهي واحد لا فيغور دو ستيل. ان فيت سي اون كومباريزون. qu'est-ce que la douleur physique près de la douleur morale. Je vois le moyen de comparaison près de. Ce n'est pas un moyen très commun, mais ça n'empêche que ça reste un moyen de comparaison. Donc, qu'est-ce que la douleur physique? شنو هو الألم المادي الألم الحسي أمام الألم المعنوي. بالنسبة له الألم الحقيقي هو الألم ماشي المادي ولا الجسدي ولكن الألم المعنوي. نشوفوا هذه الكلمة دي لا سوفرانس المعاناة قريبة من الكلمة ديال مثلا لا دولور الألم. هادو جوج كلمات يقدروا ينفعوا بنادم في الإنشاء. كاين كلمة أخرى مهمة verbe en fait c'est un verbe il y a un verbe très important c'est le verbe prouver. هذا الفعل هذا prouver يعني أثبت يثبت prouver بالفرنسية بالعربية أثبت ولا يثبت كيبرهن على شي حاجة كيثبت شي حاجة. بالفرنسي ببساطة montrer quelque chose والكلمة اللي عندها علاقة مع اللي خص التلميذ تكون في راسو وقريبة من بروفي هو لو نون ديال بروفي اللي هو اون بروف هي حجة دليل إلى آخره. وهنا نقدروا بالفرنسية نقولوا اون بروف بالنسبة مثلا في الإنشاء ولا في الحياة عموما كتجيب واحد الدليل كتجيب واحد اون بروف بيان ان ارغيومون ممكن تكون ان ارغيومون في واحد السياقات. Les chapitres 8 et 9. On passe au chapitre 8 et 9. Ces deux chapitres, ce sont des chapitres intéressants. Et on a également ici une image qui nous informe sur le contenu et les idées essentielles de ces deux chapitres. On voit ici que le condamné est en train d'écrire et qu'il y a dans sa cellule une sorte de crâne qui fait penser à l'idée de la mort qui hante son esprit. Le condamné qui écrit le journal dialogue. وفوق منه كاين هاد الجمجمه اللي كترمز كتجسد الموت الفكره ديال الموت. دونك ce crâne symbolise la mort l'idée de la mort qui le hante et qui l'obsède. ببساطه الفكره الافكار الاساسيه اللي كاينه في الشابيتر 8 والشابيتر 9. En attendant la réponse de la cour à son pourvoi en cassation, le condamné compte les jours qui lui restent à vivre. في انتظار en attendant في انتظار الجواب ديال المحكمة على هذاك الطلب ديالو طلب بالإلغاء الحكم ولا بالاستئناف المحكوم عليه بالإعدام. لو كونداني كونت كيحسب الأيام اللي مازالو يعيشها. Il a écrit
son testament. كتب الوصية ديالو. Le testament هي الوصية. Il a écrit son testament. إذن testament. Un testament. وصية. Il pense à sa mère, à sa femme et à sa petite fille, Marie, qui resteront sans ressources après sa mort. يعني كيفكر في فمو في الزوجة ديالو وفي بنته الصغيرة اللي هي sa petite fille اللي هي ماري. هاد ثلاثة ديال الأشخاص غادي يبقاو بلا موارد من بعد الموت ديالو حتى هو اللي كان كيعولهم. الأسرة ديالو غتكون ضحية ديال العدالة. La justice est injuste envers ces trois innocentes. وهاد الفكرة هو اللي كيقولها بالضبط، يعني في هاد العبارة هاد لي زينوسونت عندنا كيقول هو سي زينوسونت كونت ال في. كيقول جادمي، هذه هي الجملة تقريبا، جادمي كو جو سوا جوستومون بوني، كنعترف أقر بأنني يعني معاقب بإنصاف بعدالة، يعني أنا كنستحق داكشي اللي سي زينوسونت هاد بريئات كونت ال في شنو داروا؟ n'importe on les ruine on les déshonore، يعني لا يهم مع ذلك يعني كيلطخوا لهم الشرف ديالهم وكيسببوا لهم واحد النوع من الافلاس، طبعا افلاس مادي وحتى افلاس معنوي. لا جوستيس في الفرنسيه، لا جوستيس تقدر تعني جوج الامور، تقدر تعني العدل وتقدر تعني العداله. العداله هو النظام القضائي، يعني العداله كنقولوا مثلا المحكمه والامور ديالها وداك الشيء كامل هو العداله. وعندنا العدل كفكره. لا جوستيس عندها معنى ديال لا جوستيس عندها معنى ديال العدل بحال الانصاف، زعما كتقول شي واحد تكون عادل، ومن تما جينا لادجيكتيف جوست هي عادل، شي انسان اللي عادل ولا شي انسان اللي منصف، équitable, juste. Et le contraire de juste, c'est tout simplement injuste. Ça veut injuste, ظالم. يعني بالنسبة لهنا لو كونداني أن العدالة ظالمة في حق مو ومراته وبنته. La justice est injuste envers sa femme, sa fille et sa mère. Et une idée importante, c'est que ici le mot innocent, féminin, innocente, c'est un adjectif, ça peut être aussi un nom. إذن innocent بالمعنى ديال بريء، والضد ديالو هو coupable. نعطي لي نون ديالهم. هنا l'innocence البراءة، l'innocence. البراءة. Et le contraire de l'innocence, c'est la culpabilité. La culpabilité. يعني ملي كتثبت الإدانة ديال شي واحد. La culpabilité. يبقى لنا هاد الفيرب المهم هنا، j'admets que je sois justement puni، كنعترف أقر بأنني معاقب بشكل عادل، ولكن هاد البريئات يعني admettre أعترف بالفرنسية هي le verbe avouer يعترف. قريبة حتى لو فيرب admettre يعترف يقر. جادمي كو اعترف ان، اقر ان. ومن هنا جايه الكلمه ان افو فرنسيه اعتراف. هنا ممكن نعطيو مثال، نقولوا مثلا le voleur السارق avoué son crime. السارق اعترف بالجريمه ديالو. لو كريم هو الجريمه، تاع هاد الكلمه نزيدوها، لو كريم الجريمه،
جايه منها مجرم ان كريمينال. مجرم ان كريمينال. قاتل ان اساسان. اساسيني. كنزيد ناكد بان شحال ما هاد الكلمه تضبطوا شحال ما الكتاب ما غيشكلش مشكل من حيث الفهم ديالو. ولا تحط شي باساج في الامتحان وكان بنادم زعما لقى شي كلمات ما يمكنش كلمات تكون خارجه على السياق العام ديال لو فوكابولير دو لا جوستيس، يعني الكلمات المتعلقه بالعداله وبالقضاء. ندوزو هنا لي شابيتر 13 14 et 15. Ce sont trois chapitres très intéressants. هنا بالخصوص شابيتر 15 شابيتر مهم بزاف لانه فيه كيعبر فيه لو كونداني على الندم ديالو اللي ما هربش من لانفيرموري. شنو كيوقع؟ على انه غادي يطل على واحد المنظر ديال لي فورسا وهما كيديروا لهم ديك السناسل، كيديروا لهم ديك القيود. هو في الواقع حيت لو كونداني ما غيطلش من الزنزانه ديالو على ديك المشهد، غيكون كيهضر مع ديك لو غارديان، مع الحارس ديالو، غيقول له الحارس بان راه هذاك النهار هو النهار ديال لو فيراج اللي كيديروا القيود لهذوك لي فورسا، ديك المحكوم، ديك السجناء ديال الاشغال الشاقه. واش بغيت تشوفهم؟ وغيقولوا ياه بغيت نشوفهم، وغيديه لواحد الزنزانه اخرى ومنها غيطل من الشرجم ديالها وغادي غيشوف ديك المنظر. Donc il va assister au spectacle du ferrage des forçats à partir d'une autre cellule, non de sa propre cellule. Donc il va regarder ce qui se passe à partir d'une fenêtre qui donne directement sur la cour. Donc avant de commencer à écrire les idées importantes de ces trois chapitres, j'aimerais bien expliquer, j'aimerais que vous reteniez قبل ما نشرح الافكار ديال هاد لي شابيتر ثلاثه، حاولوا انكم تعقلوا هذه الكلمه هذه ان فورسا ولا نبداو لي ترافو فورسي. لي ترافو فورسي، لي ترافو فورسي هما الاشغال الشاقه. طبعا بزاف ديال المحكوم عليهم، بزاف ديال السجناء اللي ما كيكونش محكوم عليهم بالاعدام وكيكون محكوم عليهم بالمؤبد، plusieurs prisonniers qui ne sont pas condamnés à la peine capitale mais qui sont condamnés à la perpétuité, donc à la prison à vie, sont généralement obligés ou étaient généralement obligés d'accomplir des travaux, d'aller dans les galères, dans les mines, etc. Donc comme تما جايه الكلمه ديال un forçat c'est un prisonnier, simplement un prisonnier condamné aux travaux forcés. s'agit comme elle est l'ashghal shaqa. Donc pour le résumé des idées importantes qu'on a ici, on pourra écrire le condamné ou le narrateur, comme on veut, le condamné assiste en regardant la scène de la fenêtre d'une autre cellule. يعني غيشوف هذا المشهد من نافذه ديال زنزانه اخرى، ماشي ديال الزنزانه ديالو، يعني كي قلت لكم قبيله. Donc le condamné assiste en regardant la scène de la fenêtre d'une autre cellule. المحكوم عليه كيشوف، يعني كيشاهد واحد هذا المشهد انطلاقا من لا فينيتر، من النافذه ديال زنزانه اخرى، ماشي الزنزانه ديالو. شنو كيشوف؟ لو سبيكتاكل du ferrage des forçats. وهاد لي فورسا كانوا ماشيين لواحد السجن، donc avant leur départ vers la prison de Toulan. اللي همنا حنا هو ان هذا المشهد هذا مشهد كنشوفوا هنا في هذه الصوره هذه، نشوفوا هنا ان عندنا ديك الانواع ديال ديك القيود اللي كانوا كيديروا لي فورسا، ديك لي شين السلاسل بهذا الشكل هذا. وهنا نيت هاد الصور ديال هاد البون ديسيني كتبين انهم كيفاش انهم كانوا مربوطين، كومون لي بريزونيي ايتي انشيني. واللي غيوقع هو ان هو كيطل عليهم من ديك الشرجم alors qu'il les regarde depuis la fenêtre de la cellule où il se trouve. Les forçats vont s'apercevoir de sa présence، غينتبهوا للتواجد ديالو الفوق وغيشوفوا فيه. يعني والغريب زعما انهم كيبداو يهضروا معاه، يقولوا له هذا انت واش انت هو المحكوم عليك بالاعدام، واش راك فرحان؟ سي توا لو كونداني ا مور. المهم هو انه هو غيتخلع ملي غيشوفهم كيشوفوا فيه، وغيتخيل بانهم غادي يطلعوا في الحيوط لعنده،
ومن تما غيبغي يهرب، وبقوا ديك الخلعه غتكون الباب مسدوده ديال لاسيلول حتى داك الحارس كنسد عليه ملي خلاها تما، وغادي يسخف. il va perdre connaissance ou il va s'évanouir en fait. Donc نكتبوا هنا le narrateur s'évanouit، يعني كيسخف كيفقد الوعي. on le transporte à l'infirmerie، غيديوه للمستوصف ولا l'infirmerie فين غيتعالج. وفي هذا المكان ارتاح، حس بالراحه وحس خصوصا بالحريه. il a ressenti un peu de liberté dans ce lieu. اللي نقدروا نقولوا بحال هنا لا ليبرتي هي الضد ديال l'enfermement، la prison الى اخره. دونك une personne libre نقدروا نعتبروا على ان مثلا ضد لا كابتيفيتي الاسر قبل ما نوصلوا لنا لا ليبرتي الحريه. نكملوا. دونك il a ressenti un peu de liberté dans ce lieu mais sa santé s'est rétablie. الصحه ديالو تراجعت، يعني انه بدي برا ما بقاش مريض. وهنا كيحس بواحد الاحساس ديال الندم. واصلا في هذا لو شابيتر 15 تيقول مالوغوزمون جو نيتي با مالاد، للاسف ما كنتش مريض. وكان كيتمنى على انه لو انه استغل الفرصه ملي كان في الانفيرموري، ملي كان في كيتعالج، باش داك الناس اللي كيعالجوه انهم شفقوا عليه انه زعما غادي يموت، هو مازال صغير ومازال في صحته، مازال زعما يقدر يعيش حياه طويله، غادي يموت غيموت في الشباب ديالو. وقال لك كنستغل ديك الشفقه ديالهم تجاهي وهربت من هذه الكلمه هذه. دونك لا بيتيي الشفقه. بالفرنسيه نقدروا نقولوا لا كومباسيون، كلمه قريبه منها بحال الرحمه. اذا finalement donc il retourne dans sa cellule et il regrette de n'avoir pas saisi cette opportunité pour s'évader. يعني كيتأسف كيندم علاش ما استغلش، il n'a pas saisi، ما استغلش هاد الفرصة opportunité باش يهرب s'évader. عندنا هنا الكلمة ديال une opportunité فرصة، une opportunité كاينة في الإنجليزية هاد الكلمة بزاف، في الفرنسية une chance فرصة. عندنا تما الكلمة ديال s'évader، لو فيرب s'évader فيرب مهم بزاف. s'évader بالعربية يهرب، بالفرنسية s'échapper أو لا s'enfuir أو لا fuir، تقريبا نفس المعنى. هاد العبارة ديال تستغل واحد الفرصة saisir une occasion هي profiter d'une occasion. يقول لك شي واحد profite de cette occasion، يستغل هاد الفرصة ولا saisis cette occasion pour faire quelque chose. هادو عبارة تقدر تنفع في الإنشاء. وطبعا الكلمة اللي كاينة تما ديال regretter، دونك لو regret المفروض يكونوا التلاميذ عارفينها. لو regret الندم، ولكن دابا مع هذا الحجر الصحي غالبا بزاف غيكونوا تفورماطاو. دونك لو regret لو فيرب هو regretter. chapitre 21 جاه الجواب ديال المحكمه عن طريق ديك الويسي العون القضائي بان الطلب ديالو ترفض. وكنشوفوا هنا ان عندنا الصوره ديال في هذا الشابيتر 21 عندنا الصوره ديال لا كونسيرجوري. في الشابيتر 21 راه مازال كاين في بيساتر، ولكن ملي كيجي عنده العون القضائي ديك الويسي كيقول له بان راني غادي نجي باش نصطحبك باش نديك لا كونسيرجوري، يعني الجلاس ديالك في بيساتر صافي ما بقى عنده حتى داعي. دونك vous n'avez plus besoin de rester à Bicêtre, c'est l'heure d'aller, c'est le moment d'aller à la conciergerie, puisque l'exécution تنفيذ الحكم بالإعدام aura lieu le jour même، غتكون ديك النهار. يعني هذا لو شابيتر 21 هو بالضبط كيعاود الأحداث ديال آخر نهار في حياة المحكوم عليه بإعدام. إذن هنا كي شفناها من قبيله عندنا الصورة ديال لا كونسيرجوري. هذه البناية هذه راها في الواقع راه هي لو بالي دو جوستيس. وفي في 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 الممر في
الطابق السفلي ديالها في لي سو سول كاين لا كونسيرجوري. هنا يمكننا نلخصوا الافكار ونقولوا بان سي لو ديرنيي جور، هذا هو اخر نهار. Le condamné reçoit la visite d'un prêtre. Un prêtre هو راهب. طبعا الراهب باش يحاول ياثر عليه نفسيا ويريحو. بالنسبه لو ديرني جور دان كونداني كنلقاو هاد العباره ديال لو بريتر يعني الراهب، وكنلقاو حتى العباره ديال لومونيي. لومونيي كتعني نفس الشيء، كتعني صديق لو بريتر. D'accord, donc il reçoit la visite d'un prêtre, يعني تلقى الزيارة ديال ديك الراهب، ومن بعد غادي يجي عنده المدير ديال السجن وغيجي عنده ديك العون القضائي l'huissier. Donc il reçoit la visite d'un prêtre, du directeur de la prison et d'un huissier. هذا الhuissier جاي من طرف النائب العام ولا الوكيل العام اللي كاين في وكيل الملك اللي كاين في باريس. إذن هنا l'huissier informe le narrateur que son pourvoi a été rejeté. Rejeté يعني refusé. ترفض. طلب ديالو، طلب ديال إعادة النظر في الحكم ديال الاستئناف، ترفض يعني ما غيقدرش يستافد من الحكم بالمؤبد، غادي يتنفذ فيه الحكم بالإعدام. نذكركم بأن le pourvoi en cassation c'est la demande d'annulation du jugement. Donc il faut se rappeler de ce mot-là parce que ce mot parcourt tout le livre, hein. On le trouve dans plusieurs chapitres. هاد الكلمة كاينة في بزاف ديال لي شابيتر، خصها تكون في الراس بنادم، والا يعني غيكون عنده صعوبة بأنه يفهم تسلسل الأحداث والمعنى ديالها. يعني كلمة مهمة لو بورفوا كنأكد عليها. إذن هنا بالنسبة للمكان، لو ناراتور ما غيبقاش هذاك المحكوم عليه بالإعدام ما غيبقاش جالس في بيساتر. لو ناراتور sera transféré, il sera transporté, il sera conduit, غادي يوصلوه غيديوه، sera transféré à la conciergerie. C'est quoi la conciergerie? C'est une prison située au sous-sol du palais de justice à Paris. Donc هذا السجن كاين في لو سوسول ديال في القبو ولا في السفلي ديال هذا القصر العدل ديال بالي دو جوستيس في باريس. Dans les chapitres 22, 23 et 25 on a les idées suivantes. عندنا الافكار التاليه. المحكوم عليه بالإعدام كيوصل لو بالي دو جوستيس، دونك لو كونداني arrive au palais de justice. وهنا غادي يديروه غيدخلوه لواحد الزنزانه في انتظار الوقت اللحظه ديال تنفيذ الحكم 4 في العشيه. On le met dans une cellule en attendant l'heure de son exécution. L'exécution تنفيذ الحكم، نعقلوا عليها، ها هي نعاود نكتبها. L'exécution تنفيذ الحكم الإعدام. وتقدر تكون عندها حتى المعنى ديال القتل. نقول لك مثلا، نقول لكم ان فلان il a été exécuté par un commando armé. شي واحد تم التصفيه ديالو، تم الاغتيال ديالو، اكزيكوتي يعني حتى المعنى ديال القتل وديال الاغتيال. وهنا غيتلاقى بواحد الشخصيه، واحد سميتو، هو ماشي اسم، هو غير لقب، سميتو لو فريوش. وهاد لو فريوش يعني شي واحد اللي محكوم عليه بالاعدام. يعني هو il rencontre ان فريوش. فريوش هذه عباره كاينه في لو جارغون ديال لي بريزوني، كاينه في ديك الهضره
ديك العبارات اللي كيخدموها السجناء بيناتهم، اللي كيفهموها غير هما بيناتهم، الناس العاديين ما كيفهموهاش. يعني هذه ماشي كلمه اللي متداوله في الفرنسيه لا ديال ديك الساعات ولا ديال دابا، هذه كلمه خاصه بالفضاء ديال السجن ديال ديك السجناء اللي كيهضروا بيناتهم. دونك لو مو frioche n'est pas un mot qu'on utilise tous les jours et qui ne s'utilisait même pas à l'époque. En fait, c'est un mot qui appartient au jargon des prisonniers de cette période-là. Et qui signifie quelqu'un qui va être exécuté, un condamné à mort. وهذا le frioche هذا il est âgé, donc âgé, السن ديالو âgé de 55 ans. ما نساوش على ان هذا le narrateur هذا السارد اللي كيعاود لنا القصه ديالو في le dernier jour d'un condamné, il a 40 ans, تقريبا 40 عام في عمره. وكيقولها في بزاف ديال لي شابيتر، تيقول لك مثلا pour les 40 ans de vie qu'on me prend، ديك 40 سنه اللي كياخذوا لي، يعني أنه في عمره إلى لا كارونتاني، في عمره تقريبا 40 عام. إذا هنا نقدروا نشرحوا هاد ان فريوش هادي، نكتبوا ان فريوش سي ان prisonnier qui sera exécuté ou bien un prisonnier condamné à la peine de mort. هنا غيوقع واحد الحدث غريب شويه، ولا ان هاد لو ناراتور غايقول له ديك لو فريوش بانك لابس واحد لا غودانغوت، واحد بحال شي فيستا من الفوق. يقول لا غودانغوت ديالك راها مزيانه وانا بغيتها، انت غتموت شنو غدير بها؟ انا بغيتها باش نبيعها ونشري بها سميتو، نشري بها لو طابا. وهذا لو كونداني غيستجب وغيعطيه لا غودا، غيتبادلوا باللباس، غياخذ لا شوميز ديالو ويعطيه لا غودانغوت. ومن بعد غادي يندم، غايقول انا عطيتها له حيت خفت منه وخفتو انه يضربني. ومن بعد غيديو اون اوتر سيلول، اون emmène le narrateur dans une autre cellule où on lui apporte، يداوه لزنزانه اخرى وغيعطيوه، غيجيبوا له بطلب منه، هو طلبنا، on lui apporte à sa demande، بطلب منه، à sa demande، une table، une chaise et tout ce qu'il faut pour écrire. هادشي هو هاد الجمله تقريبا ديالو، كيقول لك on m'a apporté tout ce qu'il faut pour écrire. غير اللي نلاحظوا انه طلب منهم حتى فراش، هما غيستغربوا علاش بغا الفراش. وكاينه في ديك الشابيتر 43 منين قبل ما يشوف بنته غيكون ناعس، يعني هو محتاج انه هو ينعس يرتاح، يطلب فراش. خو ما استغربوا، يعني السيد غيموت من بعد بضع ساعات، يعني لاش غيحتاج الفراش؟ غيجيبوا له فراش باش ينعس. هادشي كيبين ان عموما المحكوم عليهم بالاعدام كيلبيو لهم الرغبات ديالهم، يعني ما كيكونوش قاصحين معاهم بزاف. إذا هنا نسيت on emmène le narrateur dans une autre cellule où on lui apporte. غير كملاحظه من هاد اون هادي راه ما كتعنيش هنا نو، هي عموما اون كتعني نو فرنسيه، ولكن في هذه الحاله هذه اون لوي ابورت يعني كنقصدوا بها الناس، هذوك الناس اللي مكلفين بالسجن، هذاك المسؤولين على السجن هما اللي جابوا له داكشي. اوكي اون نومي لو ناراتور دون اون اوتر سيلول، يعني داوه. هاد اون نفس الشيء هنا كتعني ان هادوك اللي داوه، يعني هذه بحال مبنيه للمجهول شويه، يعني ولكن ما كتعنيش نحن، كتعني هادوك في هذا السياق هذا الخاص. في هذا الشابيتر 26 كاينه واحد الرساله ماشي في الشكل ديال الرساله الاعتياديه، يعني بحال كيخاطب بنته، بحال كيكتب لها واحد الرساله وعن طريق هذا لو جورنال انتيم ديالو، يعني كيخاطبها تيقول لها بنتي شنو غادي ديري ملي غتكبري بلا بيا، كيفاش غتعيشي في المجتمع، بحال كيصيفط لها هذه الرساله هذه، ولكن هي ماشي رساله بالشكل الاعتيادي ديالها. دونك لو ناراتور s'adresse à sa fille. Il s'adresse à sa fille من خلال هذا le journal intime ديالو à travers son journal. Donc il lui écrit une sorte de lettre كيسبب بحال واحد النوع ديال الرساله كيكتبها لها. وفي هذا الشابيتر هذا le narrateur il se demande كيتسائل، donc il se demande qui après sa mort prendra soin d'elle، شكون من بعد الموت ديالو غادي يعتني بها، غادي prendre soin de quelqu'un، كتعني الاعتناء
بشخص ما. prendre soin de quelqu'un. الاعتناء بشخص ما. إذن هو كيتسائل شكون من بعد الموت ديالو كي après sa mort prendra soin d'elle يعني هي ماري بنته. et lui apportera وشكون غيعطيها apportera يجلب لها l'affection الحنان l'affection والمحبة dont elle aura besoin. شكون غادي يعطيها المحبة اللي هي غادي تحتاجها. إذا ما نساوش هذا الفعل المهم هنا ديال s'adresser à quelqu'un ولا s'adresser à une personne à quelqu'un هي parler هي كتوجه الخطاب لشي واحد parler à quelqu'un يعني انك تخاطب شخصا ما tu t'adresses à une personne كتوجه له الخطاب. كاينه فكره مهمه اخرى في هذا الشابيتر هي ان المعاناه ديال هذاك المحكوم عليه بالاعدام جايه من كونه ان كيفكر بان بنته ملي غتكبر غتبدا تخجل منه لانها بنته حيت هو يعني انها بنت واحد الانسان محكوم عليه بالاعدام. ومن جهه اخرى غادي تكون هي براسها محتقره من طرف المجتمع لانها هي بنت واحد الانسان اللي يعني ما عندوش صوره ايجابيه اللي كان مجرم وكان محكوم عليه بالاعدام. إذا نقدر نقولوا le narrateur souffre en pensant que sa fille aura honte de lui quand elle grandira. Elle sera méprisée par la société à cause de lui. Donc, il y a des mots ici les mots qui peuvent être utiles aux élèves lors de l'expression écrite, ou même plus tard. Il y a avoir honte de quelqu'un, il y a تخجل من شي واحد, الخجل, la honte. Ou il y a الكلمة اللي أهم هي le mépris. Le mépris هو الاحتقار. إنسان محتقر méprisé. Féminin, محتقرة, donc محتقر. Le chapitre 43, c'est un chapitre très intéressant, c'est un chapitre émouvant. هذا واحد الفصل مهم بزاف في الكتاب وفصل زعما مؤثر. علاش؟ لأن لو ناراتور غيتلاقى بنته اللي ما شافهاش هذه مدة. وهما بقالوش بزاف يعيشوا، بقى الوقت اللي بقالو يعيشوا قليل بزاف، شي ساعتين تقريبا. وفي هذا اللقاء هذا اللي هو كينتظروا مش شحال هذه كان غيكون كان ناعس وجا فيقول لوموني فيقول هذاك الراهب قال له راه بنتك جاتك باش تشوفها. وبالفعل دونك ملي غيشوفها هو غادي يحاول انه يجعلها تفكروا، ولكن بنته غادي تكون نساتو، يعني بنته غادي تكون نساتو، وهو في ذاك اللحظه غيحس بانه مات فعليا قبل ما يموت جسديا، يعني مات في الخيال ديال بنته، مات في العقل وفي القلب ديال بنته، يعني غيحس بان الحياه ما بقى عندها حتى معنى بالنسبه له. اذا هنا نوضحوا هنا الوقت اللي ما بقالوش. لو condamné n'a plus beaucoup de temps à vivre. تقريبا ساعتين environ 2 heures. هاد environ كما عبارة مهمة، environ هي تقريبا environ حوالي. بالفرنسية نقدروا نقولوا approximativement à peu près إلى آخره. نقولوا حتى à peu près. إذا هو ما بقالوش بزاف د الوقت يعيشوا، بالتالي غيجيبوا له بنته. On lui amène sa fille pour qu'il la voie avant de mourir، باش يشوفوها قبل ما يموت. لاحظوا هنا ان فوار الفيرب فوار ما درتلوش هنا تي، علاش؟ لان هنا عندنا لو سبجونكتيف pour que من بعد منا subjonctif. Ou voir au subjonctif, donc il ne s'écrit pas avec T à la fin, mais plutôt avec E. Ok, il faut faire attention à cela. إذا هنا بنتو نساتو، donc mais
mais sa fille l'a oublié. Ou les qui peut oublié, elle l'appelle, elle l'appelle monsieur. C'est un chapitre مهم تقرا وتعاود تقرا. Donc ici, lorsque le condamné demande à sa fille, est-ce que tu me reconnais, est-ce que tu sais qui je suis, عارفة شكون أنا, كتقول له oh oui, un monsieur, انت شي راجل, انت سيد, شي واحد. وبالتالي هنا كتكون بالنسبة له هذه صدمة, ce sera un choc psychologique pour lui. Le chapitre 48, بالنسبة للشابيتر 48. C'est un chapitre dont les événements se déroulent à l'hôtel de ville. الأحداث ديالو كيوقعوا في l'hôtel de ville. L'hôtel de ville ديك المبنى اللي فيه كيوجدوا لو كونداني, فيه كيديروا لا تواليت دو كونداني. يعني وكيوجدوه باش يمشي لا بلاص دو غريف وباش يتنفذ فيه الحكم بالإعدام. L'heure de l'exécution est arrivée. يعني قربات ولا كتقترب, elle s'approche, l'heure de l'exécution s'approche, elle est arrivée. On emmène le condamné dans une chambre de l'hôtel de ville, H majuscule, l'hôtel de ville, où on le prépare pour son exécution. يعني كيديوه هنا نفس الشيء رجع عليهم هما الساعه ديال تنفيذ الحكم قربات ولا جات, وداوه الكونداني المحكوم عليه بالاعدام, داوه لديك واحد لا شومبر, واحد الغرفه في هذا لوتيل دو فيل, حيث كيتم التحضير ديالو من اجل تنفيذ الحكم بالاعدام. هنا سي سكون ابل لا تواليت دو كونداني. هنا تواليت بمعنى ديال ان ديك الامور اللي كتدار باش الانسان كيوجد راسو لشي حاجه ولا كيوجدوه لشي حاجه. فكروا في المساله ديال مثلا تيقولوا او دو تواليت. او دو تواليت هو داك العطر اللي كيدار, يعني راه عنده علاقه مع التحضير لشي حاجه, فهمتي؟ يعني راه هنا تواليت ما عندهاش علاقه مع المرحاض باش يمشي شي واحد يسحب له, راه هنا تواليت كتعني توجد, يعني le fait de se préparer du point de vue de l'apparence ou de ce qu'on porte à quelque chose. كنقدروا نشوفوا في هذه الصوره كيفاش ان le condamné est préparé. Donc là, cette image, elle illustre parfaitement cette toilette du condamné où le col de sa chemise est coupé, où il a les mains liées derrière le dos, où ses cheveux également sont coupés, etc. Donc, en quoi consiste cette préparation? يعني في ماذا تكمن هذا التحضير هذا ولا التوجد؟ يعني ها واش كيوقع. بالنسبة للكونداني, on lui coupe les cheveux, كيقطعوا له شعره. On lui attache les mains derrière le dos, كيربطوا له يديه مور ظهره طبيعي باش ما يقاومهمش. ومسألة أخرى اللي قلناها قبل هي on lui coupe le col de sa chemise, etc. Ensuite, le condamné est conduit à la place de grève. ومن بعد غادي يديوه la place de grève. هاد la place de grève قلنا هضرنا عليها في الأول, هي داك الساحه اللي كاينه فيها لا غيوتين, وهي اللي كاين هي الموضوع الاساسي, يعني هي المحور الاساسي ديال الشابيتر الاخير ديال الشابيتر 49. Voilà, et maintenant on arrive au dernier chapitre, donc le chapitre 49. C'est un chapitre intéressant parce que on voit هذا chapitre مهم حيت كنشوفوا فيه le condamné مازال متشبت بداك بواحد الامل واهي. On voit que le condamné est attaché, encore attaché à un espoir illusoire, مرتبط بواحد الامل واهي ديال ان تجي لا غراس ديالو. لا غراس هي لا غراس رويال, هي العفو الملكي. يعني ولا جاه العفو الملكي في اخر لحظه ممكن انه يتنقد وان ما يموتش, ما يتنفذش فيه الحكم الاعدام. إذن هنا عندنا le condamné demande en vain au commissaire, هذاك الشخص اللي مكلف بانه يسهر على تنفيذ الحكم. كاين لو بوغو اللي هو اللي كيجبد ديك الحبل باش كيتقطع الراس ديال لو كونداني. دونك لو بوغو كي تير لا كورد pour que la lame
de la guillotine tranche la tête du condamné. باش ديك la lame الشفرة ديال la guillotine ديال المقصلة تقطع الرأس. كاين هذاك لو بورو. لو بورو هو لو بورو هو بالعربية الجلاد. هذاك اللي كيتكلف بتنفيذ الحكم، التنفيذ المادي ديالو يعني الملموس، تنفيذ اجراء كيقوم بالاجراءات بشكل مباشر. هذا لو بوغو الجلاد. وكاين الجلاد وكاين لو كوميسار. وهذا لو كونداني غادي يطلب من ديك لو كوميسار، غادي تقول له كيترجاه كيطلبوا باش ياخر تنفيذ الحكم ولو 5 دقائق. يعني لو كونداني هنا دوموند او كوميسار، ولكن اون فان. هاد اون فان عباره مهمه بالفرنسيه. اون فان هي بدون جدوى. اون فان بدون جدوى. sans résultat، بدون نتيجة. نقدروا نقولوا بالفرنسية عبارة أخرى هي vainement، نفس جاية من en vain. vainement. il demande vainement sans résultat. لمن لديك لو كوميسار باش يأخر تنفيذ الحكم ولو 5 دقائق، وغيجي عنده لو بورو، غيجي عنده الكوميسار يقول له ما يمكنناش نؤخروا تنفيذ الحكم لأن راني مسؤول على هذا الشيء وخصو يكون، ولأن حاجة غريبة شوية، لأن غطيح الشتا. ملي غطيح الشتا غادي يتصدى داك لا لام وما غادي تنفذش الحكم كما ينبغي، وقع لنا شي مشكل. دونك لو بورو refuse d'accorder même 5 minutes au condamné parce qu'il dit que il va pleuvoir et si la pluie tombe ça va se rouiller. ديك لا لام ديك الشفره ديال هذا ديال المغسله غادي تتصدى وتقدر انها ما يتنفذش الامور بالشكل اللي باغينوه هما. باش نرجعوا للجمله، عندنا لو كونداني demande en vain au commissaire d'attendre 5 minutes dans l'espoir على امل que sa grâce arrive. على امل ان العفو ديالو، العفو الملكي يجي، يعني انه يجي يقول صافي راه عفينا على الشخص الفلاني ما تقتلوهش. اذا هنا في هذه اللحظه كيقول لكم لو بوغو informe le commissaire. هذاك الجلاد كيعلم هذاك الكوميسار، هذاك الشخص اللي مسؤول على التنفيذ، يعني باش يسهر التنفيذ مزيان. كيقولوا بان ما يمكنش. دونك لو بورو انفورم لو كوميسار كو cela n'est pas possible، ان هذه المساله غير ممكنه. يعني هنا جات ديك اللحظه الحاسمه. عندنا 4 heures sonne. 4 heures sonne حيت الكتاب اصلا كيسالي بهذه العباره هذه، كيسالي اخر عباره كاينه في لو شابيتر 49 هي هذه، هي 4 heures. اش كيقصدوا بها؟ يعني الساعه دقات جات الرابعه هي الوقت ديال تنفيذ الحكم، وبالتالي عندنا راه تنفذ فيه الحكم وما نجاش من الاعدام ديالو. اذا نقدروا نزيدوا هنا هاد 4 heures سي لو مومون دو ليكزيكسيون. هادو هما المحطات الاساسيه ديال لو ديرني جور دا كونداني. كنعاود نذكر بان باش يكون عندنا تمثل واحد الفهم واضح ديال لو ديرني جور دان كونداني. Pour avoir une idée claire de ce roman, il faut surtout avoir une idée claire des étapes ou des lieux par lesquels le condamné passe. Donc je rappelle, le premier lieu en fait c'est le tribunal, là où le procès a lieu, où المكان هو داك المحكمة اللي تم فيها المحاكمة ديالو. Donc il a été condamné à mort. De ce fait, on l'a transféré à Bicêtre en attendant la réponse de la cour à son pourvoi en cassation. داوه لبيساتر في انتظار الجواب ديال المحكمة على الطلب ديالو، طلب ديال الاستئناف. La cour a refusé cette demande. Le procureur a refusé cette demande. داك النائب العام رفض الطلب ديالو، يعني المحكمة رفضت الطلب، بالتالي غادي يتنفذ فيه الحكم بالإعدام. De ce fait, la peine de mort aura lieu, donc il sera exécuté malgré sa tentative. Puis le lieu suivant c'est la conciergerie où il sera transféré. غادي يصيفطوه لا conciergerie. قلنا لا conciergerie هي بلاصة في بلاصة كاينة، هي مكان في قلب مكان. عندنا لو بالي دو جوستيس وهي تحت منه.
On a le palais de justice, donc le قصر العدل, ou le sous-sol ديالو في le rez-de-chaussée, في الطابق السفلي كاع كاين هذيك كاين ديك لا conciergerie, كاين الزنزانات ديالها. Ensuite, dans cette conciergerie, on lui amène في السجن هو تما غادي يجيب له بنته باش يشوفها اخر مره ما غاتعقلوش تما غيكون عنده ديك الصدمه النفسيه الكبيره بزاف. ce sera pour lui un choc terrible. المكان اللي غيجي من بعد لا كونسيرجوري هو l'hôtel de ville. وفي l'hôtel de ville on le préparera, hein, il va avoir sa toilette. La toilette يعني انه غادي يوجدوه الحكم بالاعدام، التنفيذ الحكم بالاعدام، المقصله. غيقطعوا له شعره كيقول لنا on va lui couper les cheveux, on va lui couper le col de la chemise, on lui lie les mains derrière le dos, كيربطوا له يديه مور ظهره كيوجدوه. ومن بعد غادي يديوه في العربه dans un carrosse. il sera conduit à la place de grève. غيوصلوه لديك الساحه ديال لا بلاس دو غريف. الساحه ديال لا بلاس دو غريف كاين لا غيوتين، كاين ديك المقصله، وتما غادي تنفذ الحكم مع الربعه. دونك le jugement sera exécuté à 4 heures. Donc 4 heures bien sûr de l'après-midi.